أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية زيتونة لا شرقية ولا
أحسنت يا أستاذ. ما شاء الله.
زيتونة لا شرقية ولا غربية نور على نور على نور على والله بكل شيء عليم والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع في بيوت أذن الله
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر جميل جميل يا أستاذ، ما شاء الله، بارك الله في عمرك يا أستاذ، أحسنت يا أستاذ. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. يخافون يوما الله يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار يخافون يوما
يا الله تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا والله يرزق من يشاء بغير حساب ثانية مرة يا أستاذ، ثانية مرة. والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. أنت يا أستاذ جميل. الله في عمرك. جميل يا أستاذ. إنه
يلا يلا مين عليك ان شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم فالموريات قدحا
فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير
ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط